أكاد أكون مرابط في الحرمين في رمضان. يكاد متابعة عملي قربي من زملاء الأئمة والمؤذنين والعلماء والمدرسين والحلقات القرآنية والمتون العلمية، يكاد يكون كل وقتي في الحرم. ما شاء الله. أبدأ الوقت بالسحور، والسحور أيضا يكون على تمرات وشيء من الزبادي بحيث ما يثقل الإنسان على نفسه، ثم يصلي الفجر مع الجماعة في الحرم في الغالب، ثم أيضا التلاوة إلى شروق الشمس والمراجعة، ثم يخلد الإنسان للراحة قليلا ليستعد أيضا للعمل، لأن وراءنا عمل وعمل إداري في متابعة عملنا. ثم إذا جاء العصر نستعد للنزول إلى الحرم ومتابعة الأعمال وتهيئة الأجواء لزملائنا الأئمة والمؤذنين وخدام الحرم والعاملين في الحرمين ومنسوبي رئاسة الشؤون الدينية، بحيث نطمئن على أن كل العمل على وفق المقتضى الشرعي والنظامي وعلى ما يحقق طموحات القيادة الرشيدة. ثم نستعد للإفطار على التمرات في السفرة المعهودة، صلاة المغرب، أيضا تناول شيء قليل كما قلنا من السمبوسة، ولا من السمبوسة بالمناسبة غير المقلية بالسمن، لا حقة الفرن هذه، حتى السمن والزيت ما يؤثر على التلاوة والحنجرة والأمور الأخرى. ثم الشوربة، هذا حسائي المفضل في رمضان، الشوربة، ولا تنسى تضيف عليها زيت الزيتون والفلفل عشان الصوتيات والحبال الصوتية. ثم ننزل للتراويح نصلي مع المسلمين، وبعد صلاة العشاء هذا مكتبنا في استقبال الزائرين والمستفيدين وإثراء تجربة القاصدين والزائرين إلى هزيع من الليل. نخرج عاد بعد ذلك إلى الأهل والعائلة نتناول معهم السحور، ثم نعود البرنامج. المهم